البيضة نتفي نتفلك اياه، والله العظيم حتى استحى اسحلك بقد جدي، استحى اسحلك انت ولحيتك هاي البيضه. ما تستحي، ما تخجل، ما عندك حياة حضوري. ايش عندك متابع لك 9999 واحد؟ الرقم يا رب، الرقم. ها 9999 واحد متابع. اي من ذولا كلهم متابعهم؟ وش عندك؟ ايش مستفاد من عندهم؟ لهالدرجة انت حديقة، لهالدرجة فارغ، لهالدرجة افرح من شوارع مشيغن البارحة واليوم بالثلج. ايش هالفراغ اللي عندك متابع 9999 واحد؟ صدق تحكي ابو رقيه، زعلتني منك، انا زعلانة منك، ليش تتجاوز علي؟ ها مو توني دامدح بيك واصبغ بيك بنتلايت واقول اسال هذا ابو اللحية الحلوة البيضة صاكين العراقيين، طبيت شيتت علي. ها يلا اصعد يم العتاوي، روح ذاك مكانك الاصلي ومكانك الصحيح. ها وين راح هذا؟ وين راح؟ وين راح تعليقه هذا؟ وين راح؟ وين راح تعليقه؟ اوكفي لو سنيدس، يلا كتبوا تعليقاتكم للبنيه حتى ننطيها الحل وتكون ما يطشون تروحون لاهلكم. يلا يلا.